ناقصنا؟ اش ناقصنا؟ امنيتي مثلا على Made in Tunisia مسرحيتي تخوض الدنيا هكاكا، معناها تولي توانسة عندهم كل هبلة وكل خوذه. مثلا ايش باش نقول لك؟ مثلا قبل بجمعه كراهب وزمامر ودنيا وعباد تتعيط وتسافر قاعدة تبيع في النوار كيما في على الماتشوات على المسرحية نتاعي. مثلا قبل بنهار بوليسيه وخياله وكلاب يشموا في العباد في المسرحية نتاعي، وعباد موتى بالشر يلوجوا في الكسكروتات وخشمهم بالخنان هكاي ويحبوا كسكروت بالهريسه وجيعانين ويحب يتفرج في مسرحيتي. مثلا واحد ما عجبتوش مسرحيتي، واحد ما عجبتوش مسرحيتي كيما في الكره يروح سكران لمرته ويخبطهم بالضرب، ابعدوني Made in Tunisia خاسرة ما عجبتنيش. اش خص؟ اش ناقصين بجاه ربي؟ كان تعملوا عزية مزية، عملوا لك الدخلة نتاع الدربيه عبدالي عبدالي. فهمت علاش ديما يبصقوا جوارات في ال terrain؟ فهمت زعما اللي يلعبوا à l'aise هذيك. فما حاجة اخرى عجبتني في الجوارات، كياب يحبوا ينورونا ذوكم في ال coupe du monde ولا في ال coupe d'Afrique، surtout الجوارات تاعنا تحية العالم. وبعد يهبطوا يلقاو روحهم قدام جوارات كبار، يلقاو ما فماش تكنيك وما فماش physique، يحبوا خاطر نحن عندنا تو توانسة هذيك زعما نلعبوا برجولية، يحبوا يلعبوا لهم برجولية. يجي قدام زيدان يعملوا هكا. يا كورة راي مش حاجة اخرى راي. وما لاحظتوش زاد الجوارات كي بداو يلعبوا توا ما يهبطوا يلعبوا كل واحد لما يلقى حكه جال فوق راسه وشعوراتهم واقفين كي القنفود هكايا. منهم واحد attaquant deux capitaines d'équipe سلموا على بعضهم، واحد قال له اسمع العب راي ما تمسليش الجال نتاعي. قال له والله تحط يدك على شعري نغفصها لك. L'attaquant جاتو كورة طلع لها وحلت له هنا. عامل gel extra extra fort. قعد ربع ساعة باش نحاولوا نفخوا له راسه في الدكان مسكين. بربي حاجة اخرى سامحوني، الجوارات تاع الكورة ما ريتهمش كي يهبطوا يلعبوا، تقول فريجيدير ياغورت حليب ماء جاسوس. حاجة اخرى نحب نفهمها، حاجة اخرى نحب نفهمها، تو انا ما نفهمش في الكورة، normalement joueur ملي عمره 10 سنين يرنيو فيه ويرنيو فيه حتى لين كبر ويخلصوا فيه في ملياردوات، normalement هذيك خدمته، معناها c'est un professionnel، خدمة كي الخدم الكل. ما نعرفش علاش مرة في 6 اشهر يماركي يخوضها الدنيا، ينحي المريول يبدا هارب joueur اصحابه خالطين عليه، يعمل دورتين ويعدي في الاتحاد الرياضي، اخدم واسكت يا ولدي، شنو يهمك خدم كي الخدم الكل. تصور بربي خباز يعمل هكاك. يا ربي تصور خباز يعمل هكاك كل ما يبيع خبزه انت حل ال filet، ال client جاب ال filet خبزه بعتها يا ربي. ويعديوها في خبزة نسمة. والله الناس خبزة يعديوها. وذوما المعلقين وشو يجيبوا معلقين لجوهم بالفارينة. وقت بنات زوز منكنات لابسين شكاير هذوك. حبايبي بخص حكاية المنكنات، هما يدخلوا قبيلة وجماعه هذوما المعلقين يعملوا رواحهم يكتبوا ما فما شيء. ما هو شالقين بنساهم يتفرجوا فيهم. يعمل روحه يكتب. منهم واحد ما يحبش يكون نلقاه يصور في ساقيها هكا. لا والله نرجعوا للجوارات، الحقيقة بتاع ربي. الحقيقة بتاع ربي انا غاير منهم، غاير منهم برجولية، عندهم برشا سكسيات وكل مرايتات يلبسوا فيهم، تقول كل واحد حاط pare-brise على وجهه. لا انا غاير منهم الحاجة برجولية، ال niveau intellectuel نتاعهم. الجوارات تاع الكره نتاعنا برجولية عندهم niveau intellectuel خشين ياسر. مرة سمعت joueur تونسي يحكي يتعدى في الراديو، هو لا هذا مثقف الحق عنده sixième. متعدي في الراديو قالوا له توا تونس كل تفرجت فيك والشعب التونسي يحبك وجمهورك تفرج فيك، عندك شي dédicace؟ قال لهم dédicace نحات نعم في المساجات الحمد لله. قعدت لي شوية sinusite في ركبتي. قالوا له بالك شي تقصد gamme croisée؟ قال لهم 1000 مرة قلت لكم gamme croisée نتاع كرهبتي ما يتصلح كان في المانيا. Merci beaucoup. هذه كانت لقطة من لقطات غزولي على الكره التونسية. ان شاء الله بقدره ربي يتحسنوا في اللعب. كما فهمت من الاولاد برك الله، الجوارات نتاعنا ما نقصهم حتى شيء، نقصهم كان شوية physique وما عندناش buteur ات وما عندناش défense، لكن الشيء هذا كل شوية شوية فلوس يجي. قلت ربي ان شاء الله مربوحه، ان شاء الله الاولاد ينورونا في كان، وان شاء الله يجيبوها حتى برجوليه، مش مشكل، حتى بزكموهم، حتى كلزم، فهمتنيش، بالضرب جيبوها الاولاد جيبوها. merci beaucoup. Made in Tunisia تتعدى le 23 في المسرح البلدي بشار شنو؟ انا كان نقول لك Made in Tunisia. ايش يخدم على روحك، ايش يقول خبيزه. هكاك ما نخدموش. عايش، merci. normalement ترجع تقعد ولا نجدك وال spectacle تاعك. إيه، يخدم. كيفاش؟ يخدم. علاش voilà. قل لي يا يسالني. كيف Made in Tunisia توا؟ والله Made in Tunisia الحمد لله حضرنا بالكدا انا والاولاد وكان وتعليمات المدرب. تعليمات المدرب. Made in Tunisia قاعدة تمشي الحمد لله، ان شاء الله بقدره ربي bientôt pour le festival du rire اللي باش يتلعب في المسرح البلدي. l'ouverture ان شاء الله le 23، وانا باش نعمل l'ouverture. يجاو حتى من زاير مرحبا، قريبه خاطر bon من ليبيا زاد هاي مسالش مرحبا. انت تحب الجمهور تاعك كيما جمهور ستاد وكيما جمهور القهاوي زاد. ماذا بيا انا تلحم. نحن باش نتفرجوا مع بعضنا كيفاش تبع الجمهور التونسي اليوم مباراة تونس زامبيا، تفرج.